السلام عليكم ورحمة الله، حياكم مولاي أحباب، أهلا ومرحبا بكم. أحمد صالح وبحكاية شغف وباستكمال للكورس المتكامل في المونتاج الاحترافي في برنامج أدوبي بريمير بنسخة 2022. اليوم بهذا اللقاء وباختصار وبساطة رح نتعلم كيفية تنسيق لقطات الفيديو أو المشاهد اللي باخدها لفيديوهات اللي بصورها مع الموسيقى أثناء إعداد برومو أو شيء من هذا القبيل، انترو أو برومو أو تقرير معين. وعندي لقطات مصورة لحفل أو بالأخص الناس اللي بتطلع فلوجات سياحية وزيارات معينة وبتحب تعمل مشاهد جميلة لزيارتها متزامنة مع موسيقى. على العموم أيا يكن الموضوع والشغال عليه حضرتك، أنت تحتاج هذه التقاني من كيفية تنسيق المشاهد أو اللقطات المصورة مع الموسيقى يلي راح تستخدمها. أنا كنت محضر لكم بعض الماتريال والمواد، خلنا نحدد كل هذه المشاهد مع الموسيقى المحضرة وبنقر مع السحب ووظيفة إلى نافذة الماتريال في برنامج أدوبي بريمير. بعد ما نقوم بإضافتها بنقر عليها وهي محددة وبسحبها إلى نيو بن لحتى نضيفها بمجلد جديد، وخلي نسميها مثال 3 كون نحن الآن وصلنا مع حضراتكم إلى المثال أو تطبيق عملي ثالث. تمام، كلام جميل للغاية. راح ننقر على أول فيديو عندي وبنضغط على أو بنسحبه على هذا المفتاح عشان نفتح سيكونس جديد ومشهد جديد. طبعا كل هذه الفيديوهات مصورة بسلو موشن أو حركة بطيئة وجاية معنا بدون صوت. تمام، الآن على العموم خلينا نحن نسكر. قبل نحن ما نبدأ بأخذ المشاهد خلينا نأخذ الموسيقى معنا مباشرة مشان نرتب المشاهد على الموسيقى. فبنقر مع السحب وبفلت بالتايم لاين عنصر الموسيقى مثل ما أنا شايفين على التراك الخاص بالأوديو. أول شيء رح نشوف أن الموسيقى يعني في عندنا هون جزء مرتفع، تمام، وفي جزء مرتفع آخر، فممكن نحن يعني نحكم هذه اللقطات. وفي عندي أصوات خافتة ما بين الأجزاء هي عبارة عن مقدمة اللحن، يعني ربما يكون الصوت خافت. تمام، فالصوت الخافت بالبرومو نحن مش رح ناخده، ما رح نحتاجه. بضغط على مفتاح السي مشان أخذ أداة القطع وبنشغل وبنسمع المشهد أو الموسيقى لوين رح تكون معنا. تمام، أو كيفية أخذ لقطة البداية منها. خلنا نوسع شوي كمان، ممكن يعني نقطع الموسيقى كبداية من هذا المكان. تمام، بعيد. تمام، بدأت معنا الموسيقى، بعيد مرة تانية. ممتاز، فممكن من هون الموضوع يكون جدا مناسب. بقوم بعملية القطع وبحذف الجزء اللي أنا ماني محتاجه ببداية الموسيقى. الآن بجي إلى المشهد اللي تكلمنا عنه وليكن عندي على سبيل المثال. تمام، المشهد رح يكون معي من هذا المكان عند التفاف الكاميرا، فبضغط حرف الآي أو بنقر على هذه العلامة اللي هي المارك إن وبنقر مع السحب حتى نشوف المدة الزمنية لوين رح تاخذنا. وليكن عندي على سبيل المثال اللقطة رح تكون لهون. بعطي حرف الأو أو بنقر على المارك أوت وباخذ لقطة الفيديو فقط لا غير وبسحبها على هذا المكان. تمام، خلينا الآن نوسع شوي مشان نزامن أول لحظة عندي أول لحظة بالموسيقى لنزامن معها أول مقطع. فلما نشغل تمام، في عندي هون علاوة بالصوت أو نبرة الموسيقى بحد ذاتها، الويف فيها عالي أو الصوت عالي، ربما يكون صوت إيقاع معين. عند هذا الإيقاع رح نعمل إيش؟ انتقال المشاهد. عند هذه اللحظة بالذات باخذ حرف السي أداة القطع وبنقر وبحذف كمالة المشهد يلي أنا ما بقيت محتاجة. في عندي هذه اللقطة رح نشوف ما فيها شيء ممكن نستفاد منهم. الآن خلنا نشوف المشهد التالي إذا كان في عنا شيء كمان بيناسبنا. تمام، بنقر مع السحب ونشوف وضع الحركة بحيث يكون في عندي مظهر جميل. تمام، مثلا عندي هون استقرار الكاميرا موجودة. تمام، وهذا المظهر اللي فيه إطلالة. طبعا الشخصين الأول شخصين أساسا كانوا عمالي بينظروا على هذه الإطلالة نفسها. تمام، الآن كيف نحن ممكن ناخد هذه اللقطة لكن بطريقة عكسية؟ بمعنى أنا محتاج الآن لاحظ لو شغلنا. تمام، المنظور كان على المشهد وانتقل للطرف الآخر اللي هو البرندة يعني. تمام، أو الشخص الواقف على البرندة. أنا محتاج يكون الأمر بالعكس. تمام، فلهيك خلني مثلا أخذ المشهد كامل وهلا بنشوف كيف رح نقص مثلا عندي وليكن لهون
مثلا، تمام، وباخذ حرف الاو او بضع المارك اوت بهذا المكان، وخلني اخذ المشهد كامل عند هذه النقطة. تمام، لان احنا لو شغلنا، تمام، طيب بنقر باليمين وراح نتعلم كيفية عكس الفيديو. عكس الفيديو بنقر باليمين على طبقة الفيديو وبجي بختار سبيد، وبنعطي هذا المفتاح فقط لا غير حتى يعمل لي عملية عكس. تمام، عكس الفيديو، فالمشهد بيكون بالاخير راح ينعرض عندي يا ايش بعملية عكسية. تمام، بهذا الشكل. ممتاز. بدأت من هون اللحظة بإيش؟ باستعراض المشهد، فلهيك أنا بدي أقص هذه المساحة اللي فيها الشخص. تمام، وبرجع بزيح المشهد عندي إياه لهون. تمام، عند مثل ما حكيت عند ضغمة الإيقاع الموجود بهذا المكان، لاحظ هون في عندي ارتفاع، بنعمل عملية قص بهذا الشكل. تمام، طيب هذا المشهد الأول والمشهد الثاني متزامنين مع الموسيقى بالضبط، وبأجمل المشاهد اللي أخذناها من اللقطات بالضبط. نشوف المشهد التالي شو ممكن نستفاد منه. رح نشوف برضو كمان لقطة السيارة ما فيها شيء. طيب بنشوف المشهد التالي. تمام، فممكن احنا عند الالتفاف مثلا في عندي حركة يعني منسجمة للمشي والمشهد جميل، ممكن احنا ناخذ اللقطة من هذا المكان. تمام، بضغط على المارك ان او حرف الاي وخلني اخذ مشهد لهون، وكيف رح نزمنه الان مع الموسيقى. تمام، عندي كمان عند الارتفاع الموجة الموسيقية اللي هون، لو كبرنا شوي عند ارتفاع الموجة، تمام، فيني أنا أضغط على حرف السي كمان وأخذ قطع وأحذف كمالة المشهد. خلنا نشوف المشهد التالي شو ممكن نستفاد أيضا منهم. تمام، عندي المشكلة اللوحة والكاميرا راحت عليها، فرح نكمل ونشوف يعني مشهد صعود الكاميرا على الرجل اللي عم يمشي، ما بعرف كان هو شاب ولا اختيار. تمام، يعني من هذه اللحظة المشهد جميل جدا، ممكن استفاد منه. تمام، بلحظة مشي جميلة وبطيئة بهذا الشكل. تمام، خلني اختار طبعا المارك ان وبنقر مع السحب. تمام، طيب بنشغل. ممتاز. ممكن احنا هون بهيدي اللحظة نضيف طابع يعني جميل ما بين اللقطتين، وربما أنا أشرح لكم فكرة تسريع الفيديو ضمن مثال عملي. خلني أول شيء أبعد الفيديو الأول شوي، وبرجع المؤشر على هذا المكان على نهاية اللقطة السابقة وبعطي توسيع. تمام، توسيع، وباخذ حرف السي. يعني انا راح اكمل اللقطه هاي راح نكملها. تمام، لكن بدي اعمل عمليه تسريع فقط بهذا الجزء، يعطي اشياء جميله جدا كمؤثرات في صناعه الفيديو، يعني تبطيء الحركه او تسريع الحركه. خليني انقر باليمين ونتعلم كيف راح نسرع الحركه. نرجع على سبيد مره ثانيه، وعندي طبعا السرعه الاساسيه بتكون عندي اياها مضبوطه على الرقم 100. خليني اخذ سرعه 200 ونرجع نوسع المشهد لحتى يصير متلاصق مع المشهد التالي، وخلينا نشغل ونشوف. ممتاز، ممتاز جدا جدا. بنعيد مرة تانية مشان نشوف اين راح تستقر معنا اخر مشهد، ونعمل له قطع باللحظة المناسبة. تمام، عند هاي اللحظة خلنا نكبر شوي، عفوا. عند هاي اللحظة شايفينه في عندي هون يعني فينا نقول ايقاعات للموسيقى، ففيني اعمل قطع بهذا المكان بحرف السي وبحذف هذا الجزء. الان رح نشوف المشهد التالي شو ممكن نستفاد ايضا منهم. شوف في عندي كمان ممكن شيء نستفاد منهم. ما فيش. ممكن هذا المظهر الشلال، ناخذ لقطة الشلال ممتازة جدا. تمام، من اللحظة راح تنزل فيها الكاميرا. تمام، بجي بختار المارك ان وبسحب الفيديو لهون حتى نعمله معايرة على الموسيقى بالضبط. تماما، نوسع شوي، فيك تحرك هذا المؤشر طبعا لليمين لليسار مشان نشوف اللحظة اللي انت فيها بالضبط. ممتاز جدا. خلني اعمل قطع كمان عند هاي او هذا الايقاع الموجود بهذا المكان. بنشوف المشهد التالي شو في عنا كمان. هدول الشباب الطالعين السياحة على غابة، شو في عنا كمان لقطة ممكن نستفاد منها. عتمة شوي. ممتاز.
طيب ممتاز. عندي حركة في التفاف تمام، يعني والناس مش قدامنا تماما بالضبط، يعني في حركة جميلة هون ممكن نستفاد منها عند مشيتهم بالضبط. فبناخذ المارك ان وبسحب الفيديو الى التايم لاين نفس المبدأ، وبنشوف كيف رح نضبطه ايضا مع الموسيقى. تمام بهذا الشكل. هون في عندي علاوم حتى المقطع ما يطول كتير بحركتهم. تمام، ممكن بهذا المكان اعمل عملية القطع. تمام. طيب اخذ حرف الفي وبحذف كمالة المشهد اللي انا ماني محتاجه. طيب نشوف المشهد الاخير شو ممكن كمان نستفاد منه. ممتاز جدا جدا. ربما تكون لحظة ختامية حلوة كتير، لأني أعتقد تمام هذا آخر مقطع عندي أيام. تمام، واللي يكون معي مثلا بهذا الشكل عند هذه اللحظة. تمام، أخذ المارك إن، نسحب الآن الفيديو عندي إياه على التايم لاين، وخلنا نشغل ونشوف وناخذ حرف السي لنشوف القطع أين راح نقطعه. ممتاز جدا. بس اللي يعني انتهى الالتفاف. جميل. ممكن اعمل عمليه قطع عند هي لحتى بالضبط اللي شايفينها في عندي يعني وتيره مرتفعه ايضا للصوت. ممكن اعمل عمليه قطع ونكمل المشهد على شكل التالي من نفس اللحظه او نفس اللقطه يعني، واعمل عمليه تسريع بنهايه الفيديو. فنشغل مره ثانيه ونشوف افضل مكان ننهي فيه المشهد. تمام، خلينا نوسع شوي. ممتاز جدا. ممكن يكون عندي ايام بهذا المكان. بعد ما نعمل قطع المشهد تمام راح انقر باليمين ونتوجه الى سبيد نفس المبدا، وباخذ السرعه الى 200 عشان ترجع حركتهم طبيعيه جدا. عشان نشغل ونشوف، يعطي جماليه في التحريك بشكل جدا رهيب. نشوف يعني افضل مده ممكن يعني نعمل عندها قطع وليكن، وبنحذف بقيه المقطع اللي مش بقي انا بحتاجه. تمام. فالان احنا لو عايرنا يعني المشاهد كامله مع الموسيقى. ممتاز جميل جدا. عملت تسريع حلو كتير بهذا المكان. جميل. الانتقال عند الايقاع بالضبط، وبناخذ افضل اللقطات بالفيديوهات. الآن احنا مشان نعطي أفضل حركة لنهاية المشهد بنقوم بتسريع آخر لقطة أو آخر مشهد بالفيديو. نجي إلى السبيد وبنختار قيمة 200 بالضبط. الآن خلني أوسع شوي ونشوف عند اللحظة يلي منحب ننهي عند المشهد، وليكون عندي على سبيل المثال عند هذا المكان، أو هون ربما يكون مناسب عند بداية يعني فينا نقول إيقاع جديد. بنقر مع السحب بس بطول مدة زمنية للمشهد بالضبط. فنشوف الآن الجمالية ما بين البطيء والسريع لنفس المشهد، يعني نفس اللقطة تماما قسمناها إلى جزئين. ممتاز جدا جدا. الآن حتى أعمل قفلة الموسيقى راح أقفلها بهذا المكان، وهلا راح نتعلم كيف نعمل الفيد اوت للموسيقى، لكن قبلها راح نتوجه الى الافكت كنترولز ونعمل قفل لمشهد الفيديو بحد ذاته. بتوجه الاوبسيتي بنفعلها وبنتقل الى اخر الفيديو وبضيف الاوبسيتي وبرجع القيمة الى 0 عشان اقفل الفيديو. بنشاهد بهذا الشكل. ممتاز جدا جدا. الان نحن لو نقرنا على الصوت رح نشوف في عندي الفاليو بهذا المكان، بنقر عليه. ممكن اني اضبط الليفل بهذا الشكل من هذا المكان. وكان سبق وتعلمنا كيف ممكن احنا نضيف الكي فريم حتى على تراك الاوديو تماما، كيف ممكن نتحكم بالكي فريم. قلنا من هذا المكان اسرع لنا بالاخص بالتعاملات مع الموسيقى. تمام. بنقر لي مره واحده بهذا الشكل وبرجع بضيف كي فريم تانية وبسحبها إلى النهاية وبالأسفل بالمرة عشان نعمل خفت للصوت، هو يكون عبارة عن فيد أوت للصوت. هذه عبارة عن مثال بتطبيق عملي كيف ممكن احنا نعمل مزامنة ما بين المشاهد وأفضل مشاهد مع الموسيقى بالضبط، ونشوف حسب الإيقاع المستخدم بالموسيقى ممكن نحن إيش نركب عليه هذه المشاهد بحيث يطلع معنا الفيديو بأفضل مخرج وأكثر تناسق وانسجام. أتمنى إن شاء الله أكون قدمت لحضراتكم الشيء الجميل والنافع واللائق فيكم كالمعتاد. فتكرما أحتاج منكم التفاعل والدعم لنستكمل مشوارنا في المونتاج الاحترافي في برنامج أدوبي بريمير بنسخة 2022. وأترككم برعاية الله وألقاكم على خير، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.